تعرف ازاي ماجي خلت ملايين من الناس يحسوا ان طاقتهم ناقصه من غير مكعب المرق الاصفر؟ الحكايه بدات في اواخر القرن ال19، وقتها اوروبا كانت بتتغير بسرعه شديده. عدد كبير من الستات بدا يشتغل بره البيت، لكن طرق الطبخ فضلت زي ما هي. علشان تعملي مرقه كويسه كان لازم تقضي ساعات في سلق اللحمه او الفراخ او الخضار قبل ما تبداي في عمل الاكل. ومع ضيق الوقت بقت الطريقه دي صعبه على ناس كتير، فظهر احتياج لحل يوفر الوقت من غير ما يضحي بالطعم اللي الناس متعوده عليه. في الوقت ده كان في رجل اعمال سويسري اسمه جوليوس ماجي، شاف المشكله دي بوضوح وفهم ان ستات كتير بترجع من الشغل ولسه قدامها وقت طويل في المطبخ قبل ما تبدا التحضير. فسال نفسه هل ينفع اختصر الساعات دي في دقائق؟ ومن هنا بدات فكره مكعبات ماجي. لكن التحدي الحقيقي ما كانش في اختراع المنتج، التحدي فعلا كان ازاي تقنع ملايين من الناس يستخدموا حاجه بتتعارض مع كل اللي اتعودوا عليه. اغلب الستات وقتها كانوا مقتنعين انه المرقه الحقيقيه لازم تتعمل من الصفر، وان الطعم اللي بياخد ساعات علشان يطلع مستحيل يطلع من حته مكعب صغير. وعلشان كده اي شركه كانت هتطلع تقول للناس ان طريقتهم بتستهلك وقت او تطلب منهم يستغنوا عنها كانت هتخسر قبل ما تبدا. لكن ماجي ما عملتش كده، بدل ما تبيع مكعب المرقه على انه بديل للمرقه قدمته على انه سر الطعم، مكون صغير هيضيف نكهه مختلفه للاكل. لكن برضه محدش هيغير قناعه اتربى عليها من اعلان، كان لازم الناس تبدا تجرب المنتج بنفسها. وهنا بدات ماجي تنزل الاسواق وتوزع عينات مجانيه وتستخدم المنتج في وصفات قريبه من الاكل اللي الناس متعوده عليه. كانت عارفه ان اول مره الناس هتدوقه هي اصعب خطوه، ولو اقتنعوا بالطعم الباقي هيجي لوحده، لان تجربه واحده ممكن تغير قناعه شخص اكتر من 100 اعلان. وبالفعل بدا مكعب المرقه يدخل المطابخ بيت بعد بيت، ومع الوقت ما بقاش منتج جديد الناس بتفكر فيه، بقى مكون طبيعي في وصفات كتير وموجود في قائمه المشتريات من غير ما حد يفكر يشتريه او لا اصلا. وده كان اكبر انتصار حققته ماجي، لانها ما باعتش مكعب مرقه، هي صنعت عاده. الدرس اللي لازم نتعلمه هنا انه في البيزنس سهل انك تقنع العميل يجرب منتجك مره، لكن الصعب انك تخليه يشتريه كل مره من غير ما يفكر. ماجي ما كسبتش يوم ما الناس اشترت المنتج، كسبت يوم ما بقوا يفتكروا يشتروا المنتج قبل ما يفكروا هيطبخوا ايه بكره. ولما منتجك يتحول من اختيار لعاده، ساعتها العميل مش هيحس ان منتجك مهم، هيحس ان غيابه هو اللي هيخلي الاكله ناقصه.